السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا النهار إن شاء الله غادي نديرو la correction de devoirs surveillés pour les élèves de tronc commun, le devoir de physique concernant les chapitres de mouvement et de principe de l'inertie et en chimie concernant le chapitre de modèle de l'atome. اللي ما تفرجش في الفيديو في الجزء الاول نتاع ليكزارسيس الاول غادي تلقاو ان شاء الله الرابط هنايا لتحت. غنديرو ان شاء الله لا كوريكسيون de l'exercice numéro 2. Alors l'exercice l'énoncé هو هذا. Un mobile autoporteur énoncé et glisse sans frottement sur une table horizontale. يعني لوطوبورتور راكم كاع شفتوه في التجربه في القسم كنظن راه دار لكم الاستاذ التجربه وشفتوه يعني عنده واحد القلم راسو تحت فاش كيتحرك كيخلي كيرسم لنا دوك لي بوزيسيون اللي تيخلي يعني كيخلي المسار ديالو مسار لا دوغي entre deux prises successives et taux égal عندي taux égal 40 millisecondes. On obtient l'enregistrement suivant à l'échelle 1 sur 2. نتابعوا مزيان هاد l'échelle إلا كان l'enregistrement avec un échelle ولا لا. شنو كنقصدو به؟ إلا كان عندنا l'enregistrement يعني هاد التسجيل اللي سجلناه نتاع هاد الحركة ما عندوش سلم كيعني أن هذا المسافة اللي خدينا هنا ما بين النقط هي المسافة الحقيقية. إلا كان هاد l'enregistrement avec un échelle 1 sur 2 ولا 1 sur 4 1 sur 5 يعني كاين واحد ليشيل دونك هاد المسافه ماشي هي المسافه الحقيقيه. الا بغيت نحسب مثلا انا فيتاس واحتاجيت ناخذ المسافه اي مسافه خديتها من هنا خصني نضربها في المقام السلم صافي نضربوها في التحت ديال ليشيل دونك اي مسافه خديتها غنضربوها هنا في زوج. غادي نتبعوا لها مزيان الا كان l'enregistrement avec un échelle ou sans échelle. Alors premièrement quelle est la nature de trajectoire de mobile? Premièrement, la trajectoire est rectiligne. Car les positions forment une droite. Deuxièmement, calculer la vitesse moyenne entre les positions M1 et M7. يعني نحسبوا السرعة المتوسطة من M1 حتى M7. من M1 حتى M7 la vitesse moyenne من M1 حتى M7. M7 c'est la distance من M1 حتى M7 على كتشوفوا هنا شحال من طول قال لك يعني كل ما بين كل بوزيسيون كاين هاد لا دوغي دو طون اللي كنسميوها طول. حنا غنشوفوا من M7 M1 حتى M7 شحال كاين مره كتعاود هاد لا دوغي دو طون وغادي نضربوا فيها. دونك عندي هنا هيا واحد طو جوج طو ثلاثه طو 4 طو 5 طو 6 طو. دونك غنقسم على 6 طو. دونك غادي نلقاو في التطبيق العددي عندي ما بين كل بوزيسيون كاين 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر. دونك ها هو 1 سنتيمتر 2 3 4 5 6 مي هاد لا ديستونس ماشي هي لا ديستونس ريال انا خدها بهاد ليشيل. دونك عندي 6 خصني نضربها هنا في زوج هي 12 دايما نضربو في السلم زوج في 6 وغنضرب في 10 أس ناقص جوج باش نحولو للمتر وفي 6 طو اللي هو 40 ونضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحول للسكوند. ضروري هادشي. دونك من الأحسن باش تحسبو مزيان بلا ما تستعملو آلة حاسبة تقدروا تحسبو. دونك هنا 6 في 40 غادي نخليها باش تبان لينا هنا 10 أس ناقص 3 غندير 10 أس ناقص 2 في 10 أس ناقص 1
دونك غادي نلقاو غنختزل بهاد 10 أس ناقص جوج مع 10 أس ناقص زوج، غادي نمشيو بجوج، غادي نلقاو 12 الفوق على، دونك غادي نلقى 12 على 46 في 10 أس ناقص واحد هي 4، 6 في 4 24، دونك هي 0.5 متر par seconde. Troisièmement, déduire la nature de mouvement du mobile. Justifiez votre réponse. Alors, la nature de mouvement. Le mouvement du mobile est rectiligne uniforme. علاش uniforme اللي حركة منتظمة؟ car les distances parcourues dans des durées égaux sont égaux. يعني أن المسافات المقطوعة خلال نفس المدد الزمنية متساوية. Les distances parcourues dans des durées égaux sont égaux. يعني les distances هما اللي égaux. هذه la justification. Alors, quatrièmement, déterminer les caractéristiques des vecteurs vitesse instantanée, les vitesses instantanées du mobile aux positions M1 et M4. يعني هنا la vitesse instantanée les caractéristiques. Les caractéristiques حنا كنعرفوهم بأن كاينين 4 les caractéristiques. Les caractéristiques de V1 et V4. نحاولوا نديرو بحال هذا لو طابلو باش نسهلوا علينا الخدمه، لقاش عندنا هنا V1 et V4. كاين الأول l'origine. Première caractéristique, معرفتش كيبان لكم الطابلو كامل ولا لا، كيبان. l'origine، من بعد شنو كاين la direction وكاين le sens et la norme ou la valeur. Donc بالنسبة للأوريجين V1 هي السرعة في النقطة M1، donc l'origine c'est M1. بالنسبة ل V4 هي السرعة في النقطة M4، l'origine c'est M4. La direction ممكن نقولوا la droite tangente du trajectoire، المستقيم المماس للمسار مقبولة، ممكن نقولها هنا ونعاودها هنا مقبولة، أو ممكن نحدد واحد المستقيم هنايا، ممكن نقول مثلا لا دغوات M0 M8 لا دغوات M2 M6، المهم واحد لا دغوات واحد المستقيم لا دغوات مثلا M0 M8 هذا المستقيم هذا، ونعاودها حتى هنايا. ممكن نقولوا لا droite tangente au trajectoire وننيو راسنا. لو سونس عندي من بالنسبه ل V1
هذا هو لو سونس دو موفمون منح الحركه اللي هي دونك دو M1 vers M8. Et بالنسبه ل V4 من M4 vers M8. بالنسبه لا نورم خصنا نحسبوها. لا نورم راجي نحسبها معكم هنا لان ما عنديش البلاصه تما. V1 غادي تساوي بالنسبه للسرعه اللحظيه لا فيتاس انستونطاني في واحد لو بوان. دونك انا حسب على V1 غنجي هنا كنأطرها ما بين واحد جوج اللحظات، واحد اللحظه قبل منها وواحد اللحظه اللي جايه موراها. دونك سي لا ديستونس M0 M2 sur شحال من طو كاين un taux et deux taux sur deux taux. غادي نلقى لا ديستونس عندي هنايا 1 سنتيمتر و 1 سنتيمتر هي 2. ضروري فوق ما تهزو شي ديستونس ما تنساوش تضربو في المقام السلم لان عندي هنا ان اشيل. دونك سي قلنا شنو غادي نلقى 2 سنتيمتر فوا 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 على 2 طو. سي 2 فوا 40 فوا 10 على بويسونس موان 3. دونك غادي نلقاو هنايا 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 سور. حنا ممكن ما نحسبوش، ممكن ما بغيتوش تعاودو تحسبو، ممكن ما نحسبوش. نعطيو غير واحد التعليل للاستاذ نقولوا بان عندنا هذا لا فيتاس اي يونيفورم. دونك V1 كتساوي V4 كتساوي VM ونكتبو في الجدول. بغيتو تعاودو تحسبو غتعاودو تحسبو لان ديجا في السؤال اللي قبل راني قلت بان لو موفمون اي يونيفورم، يعني كافي نقول بما ان لو موفمون يونيفورم غادي يكون لي فيتاس كاملين متساويين. مي غنبينوها هنا بالحساب غادي نحسبوها غادي نلقاو نفس لا فيتاس. هنا غادي نلقى 2 في 40 قلنا في 10 أس ناقص 2 في 10 أس ناقص 1. وهنايا غادي نختازلو غتمشي هادي 10 أس ناقص 2 مع 10 أس ناقص 2 تبقى لكم هنايا 2 في 40 مع 10 أس ناقص هي 4 هي 8 غتبقى 4 على 8 هي 0.5 متر بار سكوند كما قلنا. هنا ممكن قلنا نعللو للأستاذ نقولو بأن V1 إيكال V4 إيكال VM كار لو موفمون et uniforme. ممكن نديرو بحال هكا. دونك سي غنلقى 0.5 متر بار سكوند وحتى هنا 0.5 متر بار سكوند. Cinquièmement, représenter le vecteur vitesse du mobile aux positions M1 et M4. دابا غادي نمثلوهم. احسن حاجه خصني اول حاجه ناخذ واحد ليشيل. غناخذ ليشيل انا الليشيل اللي غادي نستعملو باش نرسم هاد لي فيكتور. احسن حاجه تاخذوها الا ما فرضش عليكم الاستاذ هو واحد ليشيل، الا فرض عليكم اشي خصكم تتبعوا ليشيل ديالو. الا ما عطاكش واحد ليشيل غتاخذوا دائما 1 سنتيمتر. ها هو ليشيل ناخذوا ليشيل بالنسبه لا كيسيون. هادي لا كيسيون نيميرو 5. ليشيل غناخدو 1 سنتيمتر إيكال 0, اللي كيمثل 0.5 متر بار سكوند واللي راسنا. دونك غندير 1 سنتيمتر. بالنسبة ل V1 غتجي هنايا تحسب 1 سنتيمتر هنا ها هي وخصها تجيكم مع المستقيم نيشان اللي عندكم. ها هي تاخدو 1 سنتيمتر وتمثلها ها هي V1. عاوتاني بالنسبة ل M4 V4 خصها تجي قدها تاخدو عاوتاني 1 سنتيمتر عندكم وتمثلها هي V4 بهاد الطريقة هادي tout simplement. Cinquièmement, représenter, cinquièmement, sixièmement, on considère le point M1 comme l'origine de repère. On considère le point M1 comme origine de repère de l'espace. يعني النقطة M1 هي l'origine de l'espace، يعني les distances. من كنت نحسب les positions، نبغي نعرف les positions de chaque point أو la x l'abscisse de chaque point. راه M1 هي l'origine. دونك في M1 هنايا راه هنا x تساوي 0 فهاد النقطة. Et l'instant dont
l'enregistrement du point M3 comme origine des dates. Et M3, هنا M3 عندي هي l'origine des dates. L'origine des dates يعني هي اللي فيها اللحظة T تساوي صفر. يعني M3 هنا عندي T تساوي صفر. صافي؟ ولكن بالنسبة لإكس هنا عندي إكس يساوي صفر. يعني ام زوج غتكون شحال؟ غتكون 1 سنتيمتر. خلاص فليشي خلاص بغيت نديرو فليشي غادي نلقى 2 سنتيمتر. هنا غادي نلقى 2 سنتيمتر 3 4 ملي ترجع للور غتلقى موان زان. يعني هنايا غنلقى موان 1 سنتيمتر وفليشي غنلقاو موان 2. صافي. A trouver l'équation horaire de mouvement. نقلبو على l'équation horaire دابا نتاع الحركة كاملة. L'équation horaire du mouvement. Sixièmement, A. L'équation horaire du mouvement. قلنا l'équation horaire باش نحسبها باش نلقاها أول حاجة خصني نكون عارف في. عندي أنا في ام كتساوي 0. On a VM هي 0,5 متر بار سكوند. بقى لي هي x0. x0 باش تكونوا فاهمين x0 هو x à t égale 0. يعني هي لابسيس نتاع هذاك لو موبيل في اللحظة اللي كانت فيها t تساوي صفر. أنا كتهمني بزاف t تساوي صفر. أنا هنايا حددت لكم بأن عندي t تساوي صفر في هذه النقطة. في هاد M3 هنا t تساوي صفر. دونك أنا باش نحسب x0 باش نلقى x0 راه هو x à t égale 0. خصني نحسبو هذا هو x0. يعني غنجي ل t فاش كانت t تساوي صفر خداوها لنا هنا في M3. غنجي هنا ل M3 نشوف شحال كانت x في هاد النقطة. وبما أنهم عطاوني لوريجين دي x هو هنا يعني هنا كتساوي صفر شحال غادي يكون؟ هنا قلنا كنمشيو ب 1 سنتيمتر. هنا كتساوي صفر دونك هنا غادي نلقى 1 سنتيمتر وهنا غادي نلقى 2 سنتيمتر. دونك x0 إيكال 2 سنتيمتر. مع ليشيل اللي عطاوني ما تنساوهش كاين واحد ليشيل ديال لونغوجيسترمون دونك 2 فوا 2 دونك سي 2 فوا 2 فوا 10 à la puissance moins 2 ضروري باش نحول عاوتاني دايما المتر. Donc c'est 4 fois 10 à la puissance moins 2. Alors x de t غادي نلقاها تساوي vt. أنا عندي هي vt plus x0. Donc x de t غادي تكون هي 0,5 t plus 4 fois 10 à la puissance 2. هذه هي l'équation horaire de mouvement. B. Déterminer le moment يعني الوقت يعني يعني بغينا le moment يعني التي يعني اللحظة. Le moment du passage d'autoporteur par la position xm égale 4 mètres. يعني فاش la position x تكون 4 متر شنو هو le moment شنو هو اللحظة اللي غادي تكون فيها t. بكل سهولة كنخدمو دائما بهاد ليكواسيون اوغير. يعني x ديال t غادي تكون كتساوي لنا 4 متر. صافي x دو t هي هادي. الوغ 0,5 t بلس هنايا 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 هي 0,04 غتكون تساوي 4 متر. بكل بساطة غادي نلقاو 0,5 t تتساوي 4
moins 0,04. Donc T غادي تساوي 4 moins 0,04 c'est 6. 10 moins 1 c'est 9. C'est 3. Oui, c'est 3,96. Alors, T غتساوي هنا نقسم على 0.5. أنا نقسمو على 0.5 يعني بحال غادي نضربوه، بحال غادي نضرب في 2، يعني غادي نلقاو بحال غنضربوه في 2. 6 في 2 12، 9 في 2 18 و1 19، و2 في 3 6 و1 7. دونك غادي نلقاو 7,82 secondes. هذه هي هذا هو لو مومون دو باساج دو موبيل بار لا بوزيسيون 4 متر. اكس كتساوي 4 متر. كنتمنى ان ليكزارسيس يكون فدتكم ولو بقليل. هذا يعني هو النموذج ديال التمارين تاع الفروض اللي ان شاء الله تبريباريو مزيان وتوجدوا راسكم مزيان. الفرق تلاقاو معنا ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نزيدوا واحد ليكزارسيس بسيط وصغير على لو برينسيپ دينيرسي في ليكزارسيس نيميرو 3 اي ليكزارسيس نيميرو 4 غادي يكون كونسيرنو لا شيمي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش ديروا لنا واحد لايك وتشتركوا معنا في القناه باش يوصلكم منا كل جديد ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله.